من عزول فيلم رشيد عيدار أمك إستيام. عزول مولود عزول وذاك دي سلن أقليه أمي قبايليين مرة الدقسي وقرزة ثنميرث. نفغاد ندغا غف مشوارين مالا دغا مشوارين من تمغناست غف تمورت قبايليث. رشيد عيدار من مديش مارو منو غاكيا شتي دياوينك غار ثيمون تمورت قبايليين. الوغ كينيا أكيد ني ذاكيكيا العمر دي دوني تسعى بارتي بوليتيك نعيشو بون سيزيك نزيك ليغ تاكتيفي غامان دي ليسي امي دي سوام لدغا مايا لنت ذلوان الفافيريل ناني ناير تسير سكودك يتورغانيزين يتهجين شرا الفافيريل لي سومين كولتورال يتسين غرافزن كسناون ارتقارا اللي تين يطاشيناتاس غار ثلاثيو ثقبيليث غاف يعنانك ثمازيغث يسفرا ذوينك لا بيس تياترال دي فوا كيجيون تسكير ذي كرا نتشخو فينو مزقون سينا سقوسمين هاث يدبوغ الباك يغريغ ذقواضيين سقوسمي يدبوغ الباك كشما غاس الداويث ذينا يتفرزن تمثال ذينا يكشما غارو منو تيمانيث ذي ثالثني الماك منو تيمانيث ذوك سقوس en 2011 زوج ألاف وحداش اللي تيار ذي ثيكليوين أباري سينا ذا فلا كشما غار كلي على الكونساي يونيفرسيتير اللي راكو قد شغا كلي داخل الماك دي تيزيوزو تخدم لي زاكسيون كدنا في كذا لي مارش معناها عداي وقت صغير تخدم كميني اكو لي زاكسيون ستيماديم شون زمر داك تسميتين يعني نتي ديالني ندهكا لونني وقفي اتغير وقفي تاير لي ريسبونسابيلتي ديال الماك. لا بروميير اكسيون اينو سي كيني ميليغ خمس دوان من الدوحه اللي j'ai invité on a invité l'ex-président du MAC Bouazizi Itchebib au Sereg en 2013 on invité Thid Soud Mansiv et que je me donne voilà il aide ومسلي غاف ثمانيث نتمورث القفايل ذي مدوحه سينا ذا فلا لانت كان دي كونفيرونس نظام تهجيرو كدي مغناس النظام تير دي تيكليوين دي لي ميتينغ وغالا تطفى لا بارول ويا كينيون داخل الكونساي يونيفرسيتير نخدم ديغون لا ليفي دو درابو بليزيور فوا نخدم دي ليفي دو درابو كابيل داخل السداويث داخل تداويث المولود ناس معمار دي حسناوة بليزيور فوا دي باستوس دي تمدا ابري كيني دي حاجة يتكملن ماشي دي وثاث تقسيطة هذا كنا تدنيني ما تدنحكو دي حاجة سي دي زاكسيون تكمي ياخذن تيالس ميون تدور تفغار لي رينيون يتسيين امادي في كايث امادي ثوفيروت امادي تيزيوزو en 2015 et pour la première fois j'ai réussi كنا خمار يوث نتغوصان يجيها نتصاطاس اني ذا ريخ تجميلت امس فرحة مهنية مساس الوي البريزيدون دي جي بي كا اللي غاس تجميلت سوض منصيف داخل خامس دوان الدوحة لا في دو افريل صافي سيتي لو 19 افريل 2015 ذينا يكرك شوي دغا السني دغا ميلا في دنسميكتي يلها طاس داير مزيا حتما فيديو تسني اسمي خماغي مي لان وذا كيك فيلمين تفقد دي اليوتيوب ثقاله ايمي
إيمي ذا مهرسان تمرت الجزائر ذوين دي صوب نسي الكوميساريا من ساكل الكوميساريا نيغو قارون هذه مدوحة صوبند نند بلي لاقا تسخسي ماينا كي تخدم مكيكيا با د غالا با د كوميموراسيون يا ريان يق اتحبس ذاين ود نظر راه مي تيقشيشين ني يا الكليه تي داك يتوغون الكليه الساس كان لا تقبايلي ثلاث لا تمازيغ ثلاث لا فرحه ليلى ونوهي انسرس عيني نكمليت المي تسكارا داير السني لان لي درابو كابيل يلا ليم ناسيونال كابيل ميم ما كنا تعرض تجميل كن يبغوا لي فرحه مهنيه مش توالو دافو يذونو نفغارا ديفان يسميس ابرين كيني مي خدمه تجميل تني غير غاس تجميل فرحه مهنيه يسمى غورسن اما سنديني زري غير هذا شو البومبا هذا سنت بلاصي ذي الكوميساريات نينسن ما كنيسين وين شتاقي ويقاري واحد دقيقه كان لا بيري تروح قدام الدوحه داير دي ثالث ني اس كاني عدا تيكليون هنايا 20 ديفريل اسلاز كاني هذا الخميس لابيري تصدمت غير 5 دوان من الدوحه كان تاوي الديريكتور لو ديريكتور دو لا ريزيدونس مسيو طالبي الوغ بوينت الكوميساريا لا سونترال تيزي وزون ديك الساعه شحال ساعتين يتورقان ماشي دروسيه انت قاعدين خاطر اما ديني ننتردي كان لوتوريزاسيون لكن انتني ماشي ننتردي كان لوتوريزاسيون ماشي لوتوريزاسيون يدير بوينا غاشون ذن كنتي تقشيشين نبغى نخدم عيني نخدميت ودن بويا لوتوريزاسيون لكن غيا نف نخدم تجميل فرحه مهنينا خاطي فرحه مهنيه ذميس تمر في القبايل ذي مثنا ذاتنا ذي ذمننا ميمي غي هو نخدم تجميل تست نخدم ماشي تكون هذا ديني مست نخدم انا خاطي سينا بوينت ابري غادي نانغ هافي تبدا لا ريبريسيون اي تو تبدا ميم تبعنيه اني دا يتبعن ميم نيتني روح نداغون اشاك فوا تروحون هذه ثالثني يكروه روحو ديك السن اشاك فوا تروحون دا لا ريزيدونس تاوين لي دوسيينو اسكو ليغ دو ميمشي ليغ داخل نتسداويت ما الا ساغ الحق نغزل غف لا شومبر داخل مدوحه غادي يتكسن غيسوفون تمقيني غنمشي يسوفون داخل نتسداويت نتاني كيني ساغو كيزرفان اللي غتن المث ذي تسداويت ساغ زرفه كينا ذا ساغ خامث ذي مدوحه ويشن وايتيكسن سينا كين دغا ثقات ذم ديال كان يدير لي زاكسيون يكون ديال نقضيتي لا بريزيدونس لا كورديناسيون ويست la présidence, la coordination ouest, c'est l'aide en ouest-ouest déjà. En 2016, exactement, la coordination ouest, c'est l'aide Mekinin Yinomian Masses Louay. Officiellement, c'était le 27 décembre 2016. ثالثني زرا ذاك يعني ميتش فيها من كل هذه السيول يوثن ثالثا دا ديجا موسون ذاخي سكويا يسا يعني مقرانا ندني كاينين لان وثايض انا لا ريبريسيون تجهد يا وينني امشي دا عشر لا دا ثالثه كيا غير هذا فون ديكاتن سياكيا أكوذ ذو موسون يكتوانا كيا مكرا سيزاخي كيني مي نومي مساس الواي تيدت ودفني غالا وفني غالا ذي غنكيني ذا قارون غف يامر يدزين تولي وكا ذا سيني هذا طفا موسون غطفا لا كورديناسيون تسقاموت نعشو إمي ذي تزوارا كن يفغوي باسكو توي غيماني واحد تنطوث ماشي تزمر هور تزمير غالا ماشي ذي ثواشول تزريغ باللي ماشي ذوي ذاك يقبلون يحاجة يساعدن الكلية إمي زوجة اللي غدك خاميو وكذيغن وغا غرقاز ذا مغناس رقازي ويمي ذا مغناس صافي اسمي يقصد مساس لوايا كنا ذا ينوميا
ودني غير ديريكتومون يمي خوخرا تيدت إيمانني لي حالة ذاك يومسو ماشي تاني صفراحن يلي يون ساني غير ذي جبود يلي يون شو ديقا لابرين نكوني ونزرارا مش معنا غير ساكن ونزرارا مش كني يبغوا لي نكوني نحمل موسو نحمل ثقف فيليث نحمل امنو غف ذرث تمورثنا غف ثقف فيليثنا ذايني ذا يجان نيغاس امرهاث يميديغون اطاس بوذاك ديفدن كارغوري نيني يدق يغذا اما دارش يقولون نما لا كورديناسيون ناقص لو كونساي يونيفرسيتير يدلان يديا انني يد اني يذم انا فدي يذم ذايني ديلان وذاك نين يفكا نفوذ اكن قبله ايني سينا مي قبلا كنا دير فقارون لا كورديناسيون ويست ذاكير ماشي دي حاجه يسهلن يمي قلانا غادي ثبورا 2017 لكن نزرى باللي نساتي خلي داغن لو 12 جانفيي يناير نتفغ دي تيكليوين انا الحونا ونلحو يرا نقيم ذا كوار نزرارا يمي موسو اكيد لنا ماشي دي لي حاله الهاني قلا معنا نطف لا ديسيزيون اني دينا نكوني غنلحو وين يداني يدا وين نفغرا غادي يوغال ديدو ستاويليس غاسكني نساعد دي ديفيكولتي ثيم قرانين باسكو كيني ستيمادي و j'avais pas des contacts suffisamment des militants, des coordinations, des sections وإذا سنخ نديم دوكال كنا كيكي دي مغناسن وتنسين غالا كنا سوغ لي كوردونين سن كنا ضروحا ويذن كيني غورسون وخدم على سونسيبيليزاسيون اكن خدميت يال سكواس غافتي كليوين ايوا عريي غطاسا كن ديك الشما غير لي سيكسيون ياكي لي كورديناسيون ثادني ميدوي بريزيدونت لا كورديناسيون la structuration يقصد عوض سودا ماشي كان لا structure c'est la réorganisation du mouvement de la réorganisation et la restructuration les sections يوكي مرة يوكي قاد عاودت les coordinations مرة مي زمرضات سميت ضمكيت لا ايميرن لات تروا كورديناسيون هكايا كي l'organisation du mouvement des mouvements oui les trois coordination la coordination ouest تاكين تيزيوزون بومرديس la coordination est de فقايث de جيجل الصيف وكذ لا كورديناسيون دو سود ثوفيرت برج بوعريريج تيكا هاكيون يوثي لا فقارويس إيكن مس إيكن ثايض ثلا يوسف مصواف تسد درميا كيني لا نوميناسيون إنو أبري ثلا قفيد لا كورديناسيون إستي ديالي après de la coordination ouest après de la coordination sud donc adreni ثلاثه وانيث لا معروقه روي الموفمون دي ثمورس اكزاكتومون الذي ثلاثه نخدم دي ثلاثه ذاين يقرزنا طاس انت معاون بوغارانا ذاين يصفراح عندي ثالثنيا مين كينيا دي لا كورديناسيون كي دنيا دي لا كورديناسيون ويست هذه حاجه كي دنيا هي قد نعاود كل سيقه نعاود كل سيقه لا لوجيستيك وياش ça veut dire يقد عاود كلش سيقه ما ذاين كون ساي كل لي بوندرول لي تو لي باف تو heureusement كنقارن لاني يفدني ذي يخدمن يفدني يتفدادن كذ يرجزن تيلاوين ديالنا الغورين كن يفغو ثعدا تليث هات خدمن تكاشي طوح ماشي غادي يناير نزرا نفغد درك كنمان لا سوين سود ميغرزن هات القبايل الكلين غير مغنسن وفنينا لا بلي غرف قبايلي غادي فاغ كني لو 12 جانفيي يناير 2017 سود مني ميزران بلي كنت لي حاله ذا يوم وسو الصفراح حاله لنا سمالها تضرح ثكمنيش تهني ريبريمين هني دنو هني دوثون هذا خمن اتصبوا يغزلون على فا سيتي اون ريوسيت توتال لان تيني تيكليثه من زوث غاف تيموننت تيكليثه من زوث في تيموننت
سي كوميم زيك نتمسلاي غا ثمانية لوطو ديتيرميناسيون فرانيمان نهضر على فرانيمان سي 2013 زوج آلاف وستاش تقارن 2016 نهضر في لوطو ديتيرميناسيون فرانيمان ابري سي 2016 ديسمبر 2016 دينا نكشم نبغى ثيموننت دونك هذا النيون ثقيني يناير 2017 لا ريبريسيون ديجا تيني جادن تيني يرنن سواطاس افواغور نعدان لو مود دوردر لانديبوندونس تيموننت رنويس دعنا سواعث داخي وموسون الصفرا حرا وغساكن هاث ثيكلينيا دنيني تيني جارزن اطاس تيني جارزن غورين ماشي كان تيني جارزن اطاس ثفرارد ثقي تمولينو ثفرارد تفكر ثيثينو يذن كين يوم نكوميا مي ثيخلي يناير 2017 تيخلي ثم قرانت لا ماريوس دور فقفيلي ذي يناير اما سمكن اديوسا ذي 2017 سينا ورزري غالا ذا شو غير ذا شو دي سوفورنا غرفاكين اسكو يميغروح لماك الانديبوندونس مي سيرتينمون يميغروح لماك الانديبوندونس يدي فاور فقفيلي غاكينيا فغانا كلي ثيموننت فغانا كثيموننت القبايل ثلاد كني يفغيني غاكيد روح نغاسا كني يافي دي زاريستاسيون بارتو ذي لا كابيلي مي الغاشيون ماشي ذاين زعما تحسب ابرا عندنا مثال ثقيل ثلاث عندنا ثيكلين افريل 20 ديفرير 60 ديوسان يوكلنا دوكد شويه كنا تكونفيرمي بلي ثيمون نتاكيا غاسي لا داطاس هو الفلاس ما نبغات نوت نبغارا ثقارا بردان تشوروند اما ذي يناير اما ذي 20 ديفرير على دغامة ذي باريان اما ذي ثمورت لا دغا ذي 20 ديفرير ذي غون ذي حاجه ضانيا نظن إمي ذا 20 ديفرير كيني الحوار زدات لو بروميير كاري ناس ذي ذا منزو ذا نسايين ذا منزو ابري ميد خمرا كيكي ارزدات لو كاري اوفيسيال الذي في مست مي خمرا كذا الغشي مي السنيض ذي شو يعني يدي سنكرنر كل غاشي غار وفري ذاك نذنا غاف ثيمون انت كنا ذا الحون غاف ثيمون انت مورث القبايل الغاشي يلد سواطاس ماشي ذاين كي الدنيا غار تحسب مزما غد مسلا شي طوحه في لا ريبريسيون يا شوكو ميتش يعني ce qui t'a marqué finalement de la répression des ثمورت شكون وزرا كمتيني توحفسن ماشي تيكلت ماشي تسناث تيني توثن على صورة مسولتان جزائريين ماشي تيكلت ماشي سناث تيكلي وين ذيني صفراحن ما تويضكم في يقويان وموسون على دغس سياع ثفيم ماشان ثمن نظن هاث لا ريبريسيون يا تين عندنا دنيني كميسنوني نطاس مزما غد مسلاش الطوحة في الشغل لا ريبريسيون تيني كزاد نطاس لدغا دوك سكويس 2017 تيقارن 2016 وكذا سكويس 2017 ذاكي راك نقارن اذافو يرسد ذينا حاشا نكوني كانيك ساعة ذا غفليس يسوالي كان مغناس نتيموننت مغناس نلماك كنا نسححين كنا نوثن نسوقذن سنكسني خديم ننسن نخمن ابري نبدا نهضر في 20 ديفرير تيزت 2017 ذيني صفراحه نمي ذا كذي بارين الحان الغاشي غطاس الغاشي يدير راني تيغرين الماك ذي فقايث ديرون اطاس فقضوند الغاشي ذي فقايث ديرون لكن يبغوي لي زيني صحتين الغاشي مي دان تيغرايكي ذي فقايث اطاس اذا يلحون وكذ موسول الماك اطاس يقوم نستيكتي كي غادي تيزي وزو داغون ماشي
ذي ثوفيرت ورد لارا ثيكلي إيمي هاث عينك لي فيكتيفك يسعانا كل ذا الجزائر فكان تكوار ثوفيرت كنا ذا حفصن ثيكلي ياكي غاسا كي نكوني مازال نقارد باللي ثوفيرت تقبيلي تقيم تقبيلي ولا شوني زمرن هذا اختيكس الاثنين هاث ذا يشتاقي يدبوين مشوار غرسون لكن ذا خكسن ثوفيرت بغانا تارن تعرفت دايور كي غدنين ذي الكوميساريات قرنانا باللي غاش كون يداوينا ثوفيرت روح حثت الحوم ذي تيزي وزو حثت الحوم ذي فكايث ثوفيرت تخرثاس للناس نكوني انا الحوم ذي ثوفيرت ولا الحو ذي فكايث ولا شنو يزمرن هذا يكس تمور ثقفيليث ذي تاقي تمور ثقفيليث عندنا نبغى ندو عندنا نبغى انا الحوم إنه دلارتي شيليني ذي 20 دي فيرير ذي ثوفيرت الناس نساول ذي 20 دي ماغو 20 دي ماج ناس نساول ارتيكلي كونتر لا ريباراسيون اي بور دير اوسي كو ثوفيرت تقفيليث تقيم تقفيليث لابيل زعما غادي غبلي انا ريوسي اون كيلك بار نريوسو اون كيلك بار باسكو تصني مغنس ندي روحن تسيل ثما الران دي ثغري ماشا يلا ما تخدم ذاك تخدم ذاك كي ميزال بلي ما يثيض ما ثيض وستامر ذي ثمورثيك ما مو الجهاني 80 يظن اتخدم انا ميالي اتخدم انا مشاك صاديين لكن يبغوا لي الصح تيزت ثمورث القبايل ثمورثنا ماشي نكوني هاثون سايره كي راه يالي فاسننا لكن نخدم الدرانيه الاثنين صانو كتاوي كي نستخدم الدرا ارونا طفني مغنسن ديال ثما تمورث القبايل تيزي غنيف ذي وضيان ذقوقاس بارتو ذي لا كابيلي تفنتن ميدفغض سقو خام اكشي يقفن ذي ناغورسون ودن هدرارا اف ثوفيرت وقبل ما دكش مضا ثوفيرت ذينا دايور ماشي كان حاشي مغنسني توطفن السن توطفن مم ويذاك النظام ذا الغاشي كان ويروح له خدمينس وان يروح دي يخضب ميون يروح دي يخضب يفدي مانيس داخل الكوميساريا يبوت مام لا باغني يبوتيت يا وقت مسكين بخير يخدم تيزت الا يون يروح دي يخضب يا نظر انا يمغنسني باسكو كنيو كاين قيم مسكين ينيت ولا مشى سنين تورا وخامكي سنين هذا سنين يتكلي خيلي ثنا يكشم فريمون لو بوفوار ديال كان التمثال الوهايم باسكو يتساوي مكان عطاسي مغناسن وصوضنا راه قرناس وين ولا كان كيجي سنين وهنا واقيلا مشكوك كان دغا ثاوينا ترفذن صافي الكوميساريه زعما تفضل شاك ساله تويض اون فانتين دي ديزان دو ميليتون داخل العجب ابري داخل قبل ما توطفى باسكو تغاض الحال يتوغا ماشي كنقارن ماشي يمكن يفكاني ماني ولكن اتواوثا نعيشو يتوغاض الحال ما لا تروح فت الحوض دي ثمورتي كي كاينين خاطو في الحوضاره ابري تو نسايا لي زار مياري فسننا انو حارثو فيرتك ناس سنيني هذا لو كتدوم يذنا انا خاطي الذوال كاينين ساعه نبغى كان نهضر نمسلاي نكوني في لي بروجي نساعه داخل ماك نبغى كان غدوالين يذ نكوني انا تجميل تا 20 دي فيرير ماذوي ذاك يتوانغان ماذوي ذاك يغلين ماذوي ذاك ينوغن غاف تمازيغ غاف ثقفايليث تجميلتي نبغى غنحسو نكوني ذي ثمورثنا غين لا غادي نجبد ذناينا غنيحو ستلليا غادي نمسلاي ستلليا مشى هذا بون الجزائر يزرع غنمشي سنتي خدم ذوي ذاك يروح كنا ذا غوثن كان نبوض غير ثوفيرت صدم ند فلانا نبوض غير ثما نتداويث نتوفيرت صدم ند فلانا كان هذا غاوين كيني تيذ تديني عندما دير سياذا فلا سيزيك ماشي ادروح ذا يثاويض القيمه يفسني ذو كريفن روح ذا يثاويض كيني جو ريزيست
نكيني سي لا ريزيستونس نكيني ما الا ويثبوض على السدره ما الا يتزمير دار يثاويض السدره جما ذا يثاويض سي دو لامبوسيبل غاس واكي غاس ركوت كتيني بالزمر ذا يثاويض يمين زري غا فايدي كذا يحوغ فينا واللي غالا وحدي اللي انت تقشيشين الدقس انت مغناسيني قلنا السن سحنون فنانا ضيقة أو سنانا ضغان كيني يونو بوليس ضغا دينا أروانيين إمي كون دنيا غزمة كينو مشي ودي غالا نغ ناني دي حون داي نقيك مد سوات فضا الدوغي السن ريزيستير ذي القاعة نيثني ما كيني تريزيستير نكيوث الدوغالا يد السن نيثني أروانيين ستيثيوين دونك لي كود بيي وي لي كود بيي سورتو لي كود بيي يوم الناس يقارن خثت يناس تعرف قتلوها تستاهل كيسينا ابري ميم الا رانج رافر لا بوليس كيني باسكو مي صغيين القا كيني خما او ميم طون كيجي لو سيني دو لا فيكتوار يناس وثيت لا فواتور راك ميكراز اي كراز ابري وني جلانس لا فواتور ايفيكتيفمون شو ذا يخدم يغي هنا ذا يسفقا نغ هاث الصح وكذا ميقروح هذا يكسيليري غادي يزار غوري انت ابري ذي فرينيا ابري يغايا ستان جو ميقروح يغي ينكض روحا ني غاسنو تروحو غالا ني ساقي ذي ثمورثي وذي الحو اين ديلان قبلي غاف ثمورثنا ونظنوا حالكنا ناكل ناكنا نرز نغاشو نوحد اكن انا الحو تيخلي نتلويث وتسعير كرا بوغورن يرنا كيماش فيها لن تسمعنا سينما ناس قارن وتكثرت استاذيس لكن كان حفص نكمل كتنارس قارن استاذيس مي غاساكن اكزاكتومون نيثتي مكني دوينت كيني وارثيثي وين الوغ تسوغون قامتس وتكثر انسانتيت لا ابري نيثني وصندوق على المانا كنا قال ما تشتكي دار الدوله ذنوثنيه صافي زران ذنوثني ما الا وثنيه ويش شو زمرن اثنيه ذني الدوله زمرن نهني مازال كثندي ارمي سحنون فنر كل ارثقاره بنيه غير سنترال دينا دي سنترال نينتو فيروس ذا خوي ذا ني سي لا ميم شوز ذيني ديلان داغن تيلاوين تي عربين تي بوليسيين وثنت ذينا كسنتا غيشتيضون كسنتا غيشتيضون كسنتاغيشتيضون زعما قيرا نسوي الزارم يا ينثني اياكي تكسي وين السر ما ديروح يوني يكس القشيك يبغى يكس دي السر من كوني السرنا غاكو الشاننا ذويني تيمغورون نكون ذويني تناغن غاف ثللي ذويني تناغن غاف ثوذارت غاف ثلويث الزمير ضران دروحوض ما الا تكصدي نشتيضن تكصد السيره في يمينيك وتكص ظهرها في الليل باسكو شتيني تزري ضيغار دروحها غادي الحوغ تزري ذا شو البروجيينو صافي السيره في يمينيك تكصد ماشي في اللي تكصد وثنتي قشيشين وهنا سنا ضروح انت ولا غارو فذوز غالي تواليت وغنت ني غتصوض ني غتشوض نقيم شحال نسوايع كني شحال نتحدايني قلا نديرناش تقيش شحال لا ذي 8 يدنا الذي 8 يدنا غير لا داخي لا شامبر ني سي ذا البيرو ماشي ذا البيرو لا داخوي كسنا نغاو كيشطرني ما ياكل من لا لانتي ذاكي تووثن داخلني انتر ديا تقيم القاعه انتر ديا تقيمو ضيقه تقيم السيف دي لا غني ذا توبليجينت وتهضر ضرا يقا تسقيم ضا فيونو في اوفار غادي نكوني ونزميره راه فينا كنقارن ساني شي هو غناوض امشي يديني ضا قيم غا فيونو ضانا غا قيمه غا تكسضيه كرسي غا قيمه سيف دي صفا الثبورث ما كاين يديني قيمه فوضارنا غاشو كنقارن سقاروي كنسقاروي لا ميم يوست مع الناس نعم ثوغير مع الناس يقغينا القاع خطر
ثلاثة جيميرن لانت سنات انت مغناسين يخصفن يوث دي سنات السن تاعني وظننت سانت دي مالادي ديابيت مي ماشي ذوي ذاك ارننت ثيثي وين سفلا يسنتين وظننت تغيين ترننت ثيثي وين سفلا سي لا بوليس نيا اي داغن سي ذيني دي ضران داغن دي غازوغون دي 2017 دي جوان لا جورني دو لا ناسيون كابيل le 14 juin ماكن يفغويلي le 14 juin تقيم الغورين تدينت ولا مرز مرغ تسوغ إميان كاغوري سي لا ديمونستراسيون دو فورس إننا نكوني إدي لندينا بظن مرزرانا رشا خدمن تيدتو زرانا رشا خمن إميان le 14 juin دي جانيتني خمنك tout un complot أكن أتفغار سكوخام أي طفن دقوفريد نتساني غاكني سيقار ما إلا يحتيني تغاري طنطنك غاري خثنت وغارينش ديجا فغد سكوخام بضغارو مكان ثاقارا نكوني السنين نسول دي ثيخلي ومام طون تجميلت انا كماليرش نري مغرسن يغلين دي فسو ثافاركنت اترافير كماليرش يغلين ذا غازوغن يدي جاني سمي سار الساقين الفذا وما ظل مرة يقولان سيدا من نيس ثيل الليل دينا نسول الدغار ثيخلي ذي غازوغن اني ذا لا ميم شوز ثغرين ران دوكي ثغرين القبائل ران دوكي ثغرين اطس بوذاك يديروحن بلا بوذاك اشاك فوا كو نخدم بيان كو اشاك فوا كو نخدم اون اكسيون اطس لا ماجوريتي زعما دي ميليي يتوطفن كفردان دي ميليي يتوطفن كفردان وتتعوضن على يرنو تيين الغاشي ديالنا خدمنا اين كني عارف بان نتبروغرامي لي زاكسيون نبغى نخدم ثنت يعني تي الغاشي ça veut dire imagine لو كان وتي لا ريباراسيون je suis sûre et certaine que la Kabylie قشوش مشوش خمسة خمد فرون الغاشي ما إلا ساقيين together c'est à cause de la réparation السني ديجا ثلا لا ريباراسيون الغاشي وإذا سوى طافن سي دي ميليي وإذا كي تصوفن سي دي ميليي غير ونار صافي دير ذا غموض العالية السنين غينهث وفي غد سيليما جود الزميرة رايرك وهذا يثروح سكوال لاغيو ما كني نيد بضاغ نيثني وزرانا رسكون كاع نيد بضاغ استني سكيني دغيا غاكا القاعة وزرانا راه باسكو لي باراج بارتو والغاشيون ديسبيرسينا الكلية باسكو لو كان كشو كنا تخمض كان كي كان بيتي جروب كي قادو حنا كاوين صافي الغاشيون حندير كلي ويش لورغانيزاسيون دو فنارا وهمن يليون يقيم دقوم كانيس كينيا كيف الدنيا كيني جوست كان بضغط وين كوزاري غنمشي بضغط كان وزاري غنمشي بضغط غير كيني قال وسير une chemise après j'avais un t-shirt كيني راني ذا كسا لوغوني كماليرشن افوس كماليرشن يورثي اللي ثقاره غا كسا لا شوميز ني بري الغاشيوك مقينيي دسقانه تنمسا رشيده ويقاري تنمسا رشيده زيغ داكي كي الغاشي وكتروحونا غوري دينا ني غاسن باسكو زعما دورغانيزي دي حاجه ان تروك دو فو باسكو سي با بوسيبل لا بوليس الذين ثلا اون سيفيل ثلا اون توني لا بيري ديال ثما صافي دير ني غاسن فوالا قيا داكي نروحو ديريكتومون سيفيريد انا غيقثافيريد ابري نروح نغيقا فريد دينا وثلا اون مارش اورغانيزي نعاشو نو وثلا اون مارش اورغانيزي مي نكوني نوحد ذوك فريد نلحا مي غندكني تووث كمال يرشن لا ريوسيت ديجا تان ثلاثه كيا ايمي تيخلينا خطبوض
ذيك اللي نغثبوض لو طوني اذا نكوني نتمقول وين غادي وين لابا في اختي دي صوضار دينا بوغ فار دي ديسكور اي تو او ميم طون لا جيرب ني غاتي نسرس عندك نيت واوس ذين وزرا مش لا بوليس وثان غانكي نكستيما ذي وزري غير مش لا بوليس يدوث باسكو الغاشو غايند لن سواطاس موزمير دارا تفضل ذينا لا بوليس يوثن دقيقة وزري غا سكون قاعد يتخدم لنا كين غاث ثوثانا غدا بري يلاد اميوات يارانا يعني مغناس لنا وكذا لا بوليس سينا ذيغون كيني كي دنيغ ماشي كان دروح ضروري دروح ذا يثاويض ويتساويض راه نروح غد اذا راه تجميلت انك تسرغ تبغيض نغثويض ابار ما يلا ذاي يرزمير غالا دينا كنقارن ونزمير راه غير وياكي كان ينزمر نخدم ما ينزمير راه وسنزمير راه ذينا كيني ذينا الغاشيه كروحن فذن كاثن سلي بالون كاواتشو كاثن سلي غاز تو كيني الطوي يدو ويغد تساونتني بور روجواندر لو جروب الطوي يد بضاغ غتصدم هاد فلان على بوليس سرسا غالقا باسكو لي غير وحدي محسوف لا جروب دغا سرسا كينا لقا صاوين غستيثي وين ميال فيكلت سخنون سنيي ذي القاعه بوينيي مي كني ذي بوينا كني نسخنون سنيي استغريت سكولش كيني صبرني وزري غير ندلين روحها ميكش مع الكوميساريه كش مع حافيه اذا رون وليش ديك السن كش مع حافي باسكو كسني صبات نظري غير هذا شو يخمن وفي غدي ماني ويحوغ حافي شكش مني غير داخل يفورغوني مي الغاشيان لي فورغو تشارون الغاشيان انكرويابل داخل يفورغو ثنون ديري لا كابيلي كنت نداخوي تنك داخوي ميكش ما الزميرة ميم با تريسبيري داخل يفورغوني امبوسيبل تريسبيري وفي غد اللي غنكيني وفي غد مايزين حشا مايزيني داقيه غير مارون باسكو لا وكيدير جونو فورغونين لا مايزين سعيد مثلا كاميرا سعيد غايمس تين يتوثن السنين نوارا وشو حنا راه ويا ومغار وتشوحونا راه ذا مغار ذي مزين تهلكوض تظنوض تمتصوض ان نوارا وثن تغضون تنقع لا كروس وين اكزاكتومون ذايقي وزمير دارا تسمحوض لكن يبغوا يلي ين ذاهن كيما ماركي اوسي ما كني يبوينا الكوميساريه يبوينا كاين الكوميساريه وفين الكوميساريه في التقف زميرة ضاريك ذاخوي الغاشية يافي زمرة دينيض 1000 بيرسون داخل الكوميسارية وفي خثنين وزمرة تصدد ضارني ذاخوي كشماغ avec le logo Cameliation la liberté توغ كابيلية indépendante كان تصور كابيلية انديبوندونت والكوميسارية نيا تتي داك السير سي تو لو موند يتورون كابيلية انديبوندونت تو لو موند كابيلية انديبوندونت الكوميسارية إمارة أو قنا شارع خدمن ثغي لا ريفونديكاسيون ناضاقي الكوميسارية نتورون ذلوهايم نيثني طفيثن تشلاو تزرانا شارع خدمن باسكو كنا تصوض داخل الكوميساريه يعني كنت نستخدم لي سلوغوننا انا الحوذي كنكون وين نتسلم ويا نزمير ما شاري تخدمم ذاكين ثار قسن فاسن تلقى مخالفه مكينيكش مع ابريم كان يدويان كان نتورون كوم فرحات ديرونج بوكو
ميسيان سازكا فرحاتي ليلى ذاكيني ثني تسنسن كان يتخدم يتنقول ابري لي ميليطونينا دينا كاين ميزن دنيا غنسلوغون ثني تعاود ندفير ابري ناس عاود تاسيلول ابري كشما سيلول وفي غنمايزين دينا وفي غنتسدا تقبايليت وفيغتين دي سيلول ديغون نلا كان دي ثيثا يذنتا داخين سيلول نيا نكينيا تسدا تقبايليت وكذا مايزينات سعيد دينا يكشمد لوفيسيي لارجي نظام إيفا تستهزي سي زعما يديني غاثان تخمض كون شتني هنبوك ميدار ذاكي إيفا غادي يخدم أبري نكوني وسنا نكين ستيمادي وساري غارا توغ كان سلي سلوغونا سليم ناسيونال ديغون ليم ناسيونال سني ديال الكوميساريا وريفي غارا السنين مين كفا ليم ناسيونال زد نعيود مين كفا زد نعيود ميدا يشتكي يكون يرحان اقلاغ ذاكي هي ارمي ابري كوم ويانيين ناس واقيله ثاقي تخدم شويه كاس لي سلوغون هيكي ناس يقين تستوي ما تيزوزونا شو مي تريين لو طوني ما كنا ترانسفيرين على السنترال كرواي مواتريين تمقوين نمشي يتسوفون ويتوايين راه باسكو تقارنس بلي لي ميليطون لاندينو كتدوايين زعما تصدمن توغاذن الصح مشي في لا رياكسيون لي ميليتو كيدوايين هذا خويا صافي دير ايفان الا شارع يضرون تمساويين كدينا يكروه روحو يكدينا ابري سوفانييد كاميم سادني ديوني فرذا كركني فرذان والله ما سنخثن وزري غير هذا شو سن ارمي دبضا على سنترال نتيزوزو داني سي لارسيلمون لي زانتيميداسيون داني دي حاجه نظن داني داخين يفغاني يساين لافير اون جوستيس لافورتمون قاني دبلي فافورتيزات انسانتيس لير ام نساين وكا لا جوستيس مي راس فيت سو كو فو فولي انو مي زمرم خمسة مطف ميهني ذروث سد لا ريباريسيون عندما نتا شاك اكسيون محسوبين نخدم تسيلي لا ريباريسيون اماذنك ما في مغنسن ما لي كادر النظام اشاك فوا تسيد اثورا ما دمك ذاك شو على قال دغايني عن لا ريبريسيون هاث مدمك ذاك لا ريبريسيون ياكيا ميتيد كويس قارضه ساعه ندمع شي طوح نغا امر ذا سني دسا ورزق غير كنيا نغاوش شو متنضم في شوياكي ذو زغير ندمع وكان ذاين ادعاوذا ماشي كان صاشري في السنه تدعاوذا اكني كانت تتعاوذا اين سعداغ سي ماشي كان باسكو نويي الكوتيني كان ما كان يغتسلي بريمين يخكثن مي سي ذيك ذا منا غير يحون وياكي تقبيلي تيحون ذيك ذا منيو اين سعداغ هذا زدعاوذا زمرا غدا زدعاوذا واما الساقي مزايد النغا ودفكا اوغير غاف تقبايليت غسكا قلها ثورا ود ماشي ودفان غارا طاس كونير نتسرثيث مانا ايا كي حسيت بليا مزايد دفكا اوغير بوين دفكير يثبت القبايل استقسي نظن نيار ثما يوانني مثل بريزيدونت لا كورديناسيون اطاس نتلاوين ديكش من روموسيون هذا النسف ديال شطوح وزم وموسيون لماك نعم مي ثمتي تقبايليس نداك متمطوس تلمزت يرنا مرنا شحال عمرها 26 سنه 26 سنه ديال عمرها تفضل موسودي ثمور تقبايليس تمطوسيت لي نون بلوس يرنا تزوجوا هذا راه عندنا ركازيم ذوني في قد المسلي شطوح اشكون ما كدنظم مع الناس ربح ذوين دنيا سيتي طومبرا الدروه ديالنا عاصو تنتوير طاس يزكا ديال لي كوليس يزكا قد شي ذم
يرنو نتا ينعثاب وإذا نتا يتواوث وإذا نتا اش الزمر ضا ديني ضا ندغا في رباح وكوين دي سعدو نتا التزوارة سوبيس تقسيها مزوارو غاف الطوس إمي ثمتي ثقبايليت ماشي ذا كيني يسيف كانوا ذميث مطوث نعاشو نو سي لوان دو لا باسكو ثمتي ثقبايليت ثمتي يتقدر نسيزيك نزيش صمطوث يسيف كان زاليس أهاث ذي ثقارا نيسقو سناقيا أطاس سي منزمرس نخدم سي لا ديكولتوراسيون سي إني ديتنك شامن أكسي برا ذويني غي تران شويط من زمرد نيني غار ذفير نتمقول مش أنسحجف ثمطوثنا غمك ثمطوثنا وثتيارا قلنا رسرثن مي أيجي زيش نزيف ورديلارا كيجي نسنكو مزروينا نسن مزروين تلاوين في مقرانين إدفكان ثمورث اللقبايل ماشي ذنك هادي مسلاين في اللاسنت يسمن سنت يتمسلاي في اللاسنت أيجي كيني هاث ميدرني ميطفاغ موسو هاث ماشي الحاجة سهلة نكيد لنا باسكو كي تمطوث ديجا اسكو الغشيد الدوني ذينا خطير هاث ناس هاث ديجا دي فوا قراص هاث كيني مي تمطوث لان وذاك هاث بارابور ميم ا مون اج ناس هاث لان وذاك سنين مزيت ذي عمر مشان ندو يذوس مشان ندو كواهيلاكي يتصاوض اي تو مي سيتي لو كونترير لا سوسيتي كابيل هذا تين مزاي تقدر ثمطوث مزاي تيني تكن ازالي ثمطوث نكيني حلفغاس هاي شخصيد عندما دير عند تروحوغ تيغ سفلو قارونسن وإذا كي يتقدر نير كليا ورجاش ميير ذيار نكيني وكذوار جاز نتمسوايين امزون كيف انا ذي اما ذي ثيوين اما ذا ما يرد نهدر يلي يونس وزاليس يلي يونس القدريس ويش وكي ذا رجازنا وكي تمطوث وكي نفك دو بارت كي تمطوث يقاس كان يون بحريش باسكو كي ثلاثينات ميس انكيني غايني تساعد هكا وردي لا رواياكيا اباري تيزوت هاثلين تسقشيشين ثلاوين ميدوينت على كورديناسيون غير سفلا نقارون لا كورديناسيون ويست هاث يعني ناس ندمشي ذن كيني سنتيشكش من لو ميليتونتيزم ناثق فايليث وكي وزمي غير في ديني باسكو زريغ بلي الكذب أكن تحسون تنوثنتين إذا تحسون كيني سقفايلي ثاقيا وياش الشك وياش أين دنيني فايقيا مي كان أكيد لنا هاث تقذية إمي ثواشولتنا نكيني زريغ بلي ثواشولتي ورساد وسان تقاذن في الليا قرني يد تحذري ماني غور مكا صافي ميم ثواشولين النظام تحزيفن تذي غنا في ثروانسن لذغا ثقشيشين ثلاوين من كيني سميليغ surtout la coordination universitaire أتاس نتقشيشين يقلين ذا خوي أتاس تمعناسين يتناغن غاف تقبايليث غاف سيمون انت تقبايليث أي كيغ ميم ثولف ثنو منو تولف تيقرزن أطاس ما رثوالي ضمنو غير فديث ورقز تمطوث مخلف ما رد أدفغ غار في خليغنا غثينا وين رينا غن حشي رقزن كان رث تواليضنا حشا ثلاوين كان رث تواليض ما رثوالي ضرقز تمطوث صافي دير تيمتيكي تيمتين يبغانا تزار زيت تيمتين يسوالني ونغمو تيمتين رد يسوفون كرا غار زيت نكوني دي تيمتينا ذايقي كان ذا فوذ كان إذا غي خصن ذا فوذني كان إذا غي خصن أكند نكشم غار ونار من كيني زريغ بلي ثمطوث ثقفايليت تمطوث إزمالنا في مانيس إزمالنا كنا تسنا غافي زرفانينس أكنا تسعون مكانيس ويا نتاث أمرقز ثمطوث ماشي أكنا أني محسوب سفلة بورجازنا شو غمنو غنغوري تيليا لكن هذه أكن أني نيغ بورجازنا أني كان ذي مذانون كيف النار كيف أثمطوث أي رجاز السقسي ويسين دعنا في ضغط غف ورجازي و
ذرقاز ربح أكيد لنا ديجا سناخذ ذا مع ناس ذرقاز إكسان سيروكزا إكسان لي فالور شكر وزميغار ديني قبل لي ويشوني زمان هذه يخدم هكا يعني زريغ بلا طاسي خمن وغير ديغون لكن يبغوي لي مشا زريغار مثل جميلتا ذا سرا غامشي هذا سرا باسكو ميلا ليغ à la tête de la coordination ouest pour la période نيو وردي لي كان باسكو رشيدة إدار باسكو تمغناس تحمي ثقفيليث تتنا غف ثقفيليث باسكو ديغ نتلا تمطوث بورغازا قام قران تمطوث نرافح براج لو كان ذوك خامنا غير لي غزري بلي كاين تزمر غير لا طاشاكي ايمي زرا بلي ثواشولتي وماشي وذاك هايدينين محسوب أكن الدواغ زعما كان يتظفرن غير وخام زعما ذاوين يخدم أكن يبغي لي انا كنا غير ناضخين تمثيل القبايل ما يلي روح دي يشتكي وجدار منها بوليس في ليك صافي دير لي تنتفغو فريد محسوبه هاني لا شو تخدم من كيني ملي تمطوث نربح ذو ذمني ظني ديفكا يلا سيمون براد داروا ونخدم غير الحاجه نتا وري زراره غاسكن دي ثيوينات يقاريد دي الشوز لكن تخدم غير كليا يلا نيذا قرغاس خطي قرغاس محسوب يلا كيجي وويرنا مشوار وين النوم مشوار يرانا يفدو يذي بلا ما نتسو ويا نتا طاس قاعد الفلاس طاس بليزيور فوا يقلا يتوطف بليزيور فوا يتواوس اشاك فوا ما ياريتين بون الا غني ذا يتسيا الا نودير يتسيا ما تصلض باللي تنطوثيك بوينتا الكوميساريا وزريضا شو الكوميساريا يدي ثلا ظن نفسك يروحن زمر ديماجيني كلش الا شو سخدمن الا ني تذكرن الا مي ذا فو زمر راس تخمض الامان ديشا ما فراغ كان كيجي ما دفراغ كان كيجي يقاريد ويقرا تفقد واحد باسكو يتريقي في الليل مي لا مارينا يد تخدم دارك انا تخدم دارك يا كونترير الا ذاكي كان ينويد غفوذ يفكد سيت زمرثيس يفكد سكدري منيس يفكد ستيختي وينيس يفكد ذو خاميس لكن زرا مم ذو خام أخامي وذا خام لي ريفوجي سقارن يمغنسن إمين سكرب وين يتوطفن اللي غاتي حذاين ويا دي مغنسن نكوني نتصبو أكنا هني دناوي أكنا دنسنا الغورنا وكنا سن نيثني خطر دي فاذ لي بوليسيين كيخدمن حامي ينظفن لي ميليطونط فهمتي تسنسرحن دكيل أكنا هانويش صناعة روحهم مقيم كارات خدمو يمكن يديك الزراغ بلي يا دي ميليطونت يتوطفن وكي كنقارن مبلا المزيانو اللي غدا كيما الا اللي كوم بريزيدونت جو دوا اسيوري لا بروتيكسيون دو نو ميليطون لا فغا لي ميليطونت اقشيشه هاث لكن يبغي يزمر هذا يروح هذا يطفى طاكسي ذكيض يزمر هذا يخدم الستوب مي تقشيش تخطي اللي غدينا شاك فوا سوا ذا يروح هذا الشقا فوركو هانتي دياوين غادي يروح ركازي وهانتي دياويه لكن هذا نسن ذوك خام راه بحال هاد غادي عند وين يتحبسون ذوك خديم يمي عندني ركازي مي قلنا غيمي وين تدا مع الناس دوين يتحبسون ذوك خديم عافاك à la fin d'ailleurs c'était c'est pas vraiment la cause يدروحها ارثمور في فرنسا مي فتكا ذوين اسمين يمكن يبغي غاد دفغا يمي اللي خستاديس تص اللي غضنا تصنتلو فيك يدسعدا كان يبغي لي ربح فدنتيد l'harcèlement يقسعان à chaque fois نتا il travaille sur Alger
alors à chaque fois que هذه يفرض قخام تصطفنت الجهة بودواء وجهة بومرداس ليسونس سيدي نعمان تصطفنت بارتي ما يفرض قخام تفارنت لن دي كادياس لن يسردس ننسن لن وذاك يصوض تخفيرين ميمي كفا ميمي ديكشم صافو دير تبعت ديك فردان شلقيفنت ديك فردان اشاك فوا كو هذه يفا يا دي فوا كينو زرا غالا بلي يتوطف هذا السوالا تليفوني نسى ويذن كينيا ما ينغرا فا كان تليفوني نسى تقدر تشوفلو غاكين يبغوا يقراس ايو كان خير ذني كي توطفن ويا نتا مامي مغناس دايور دي فوا تقدر في اللسن كنقا نتساعد نربا غاكنيا سينا اش حي فردان وريت صوضرا غارو خديم وريت صوضرا غارو خديم مي لا كوز ذاياكي يعني ثني زران بلي غرفح بلي ذركازي ويا ثني سينس لما كيكي زران بلي سي دي زاريستاسيون باسكو ماشي دي بوسنا تسنات انتكال يتوطف اش حي فردان يتوطف وريت صوضرا غارو خديم ذينا فذن دزن تفن السبات فوالا تمقين كان اذا سيد خمن السباينس وموريت صوضرا غارو خديم سلي زاريستاسيون ياكي الى رسالمون دايور وري لا كان في اللسنتا يوغال ميم في عقالن لونتربريز كي يخدم الا دواياكيا باسكو ساعنا كليتي كارواس كيف نسنت سي دي سكواد داير كل ابري لي سكواد ياكي محسوب ميوين سكودا تندرف حبراج ميوين 16 سكودا درف براج نغمي لا ماشي نتا هان المقين وينا ثاوينا الكوميساريا الطاس بوديك يخدمن وكيدس تاوينتن الكوميساريات مقوين اسكو يسعان دي ريلاسيون ميم تدونا كنا ذا كوزين لونتربريز بلي هني يتفينانسين الماكيتو غادي الناس سيتي سينا كانت تنقاروثيس أكن استخرنتيد نتذاغني يفهم ياكي ضغان مدي تخركن يلا ذاغن نكينين ثقارنير في ذاغ ستاديست ذينير في ذاغ ستاديست ثاديستي وتيني وارنا تصطاس اني ذا جي ميم ان بروبليم ذي لي ران c'est un problème des reins d'ailleurs même hospitalisé des صبيحين évacué à CHE انتي وزو غايكي ذين زاني مغنسن نروح عندي مغنسن على لوبيتال سوفرنييد اني ذا سنيت لا رونكونتر غير موياني وكدي مغنسن باسكو راح عندي مويانيو راح عندي مغنسن غاسن الصوضه كلي غازولي مغنسن نتمرث القبايل في الدندي ذي بروبليمي وين كيني لي راينو ماشي الحاجه استحيغيس تشوفونت تيكزاي وتشوفونت سيرتو ما يسوى غطاس بوامين ابري ستدي ستني ثوغايتو غاينتي سيدي كريز ذا اسميس ذا غوينيث ذي لوبيتال نانيد ويشوشو نزمرا نخدم ابار لانترفونسيون دي l'intervention qui nous enseigne lire quand même ça se fait pas mais chez ménayiti de médecin racho qui ni lire troisième mois de ma grossesse ça fait impossible d'être mal l'intervention des guiens une vidange en plus mais qui ni lire c'est des rangs il y a quand حصوت ديرون بلي كاين يفغو ويا ذلمان وساغرا وكذو ذافو يميون شحال ذردان لو جينيكولوجي نو تفدي ياخذ إمي عند دير تفغ لا بوليس مي تفغر سي الجينيكولوج أدفغ لا بوليس سودا وغير تشوفلو مي غاسو كاهاكي تفان صباح مدين ويا غا الجينيكولوج وغاين مما يطفن نني يدبلي تسويفي دار واقي تسويفي دار واقي ça veut dire vous préparez quelque chose إلا شو سوا تبغى مكاني تسقذم لكن هذا التخرق نخص تبغى ما يتخمم الحاجة ذينا on a profité de l'occasion pour demander un visa touristique normal أرذقار فرنسا سكود الجزي ومزاي ساعة اللي فيش تبينس يساعتو الناس on va tenter l'occasion et tout
pour me soigner aussi de France أثلي راينو وكذاغن تديستي وذاغنا تعدكني وثا يمي ديكر كي نبغي غنكيني ثوالين توليو وبغي غير تيتسوغ ذا معذور نغيلا شاد سخدمن سي ان دوفوار نكيني ما الا كثر راكنا بروتيجيغ تقبيليتي ونكوزمير غير بروتيجيغ مي ايا كي ورييرا صافي سي اون ا بري لا ديسيزيون يجي انصابل كوك دو الجازيو اكنا دنو حارث مورث فرنسا ذي قدي لين ابري سا ايتي فيت في دايور نديبوزي الدوسيي اون سيمين رانا نارد une semaine renard غادينا c'est le 23 février 2018 دينا غادي نخدم une réunion انذا يويد مسلونس حمزي وما صوض غزول ذا مقران دغا يويد على تات لا كورديناسيون il a élu لند روح ندي مغنس دغا لا ريونيون تاع دوك خامي والسنيه لن تكلي coordination, لن تكلي section, يويد comme président de la coordination ouest. Et سينا كين دي فرنسا امشي تزيرو وساني مدنيا وساني تزيرا exil politique إثنين سير l'asile politique تيديرا امغريف من القبايل كي غريفنا كليا كنقارن غاسا كنتيديرا غداكيا تيديرا غداكيا معنا كنقارن لاغي و اين كي قلنا الكلي يلحو يتفونكسيوني غير ثمورث لا دغا ما كيكان شوالا كيكيا يكثدولي وسواطاس ما إلا ذا النظام نقلي بور لانستون قيه ذوق خام ما إلا كرا خدمة غاكيكي وكذ ما هضر غاكيكي هاد خدمة دي شوز كيكي ماشي ذي الحاجة كنت ديبلاسي غاطاس باسكو زميرا غير غيمي تربي غمي ذا مشطوح سيرتو كثورة مكان يلحو ماشي زميرا طاوض كان كيجي انت دي قيمطون كي يقطع الصوت يتديرونجي كيني وساغا لا بلاص ديال لا كرايشي تو صافي دير يقدن كيني غادي يخدم كيناتي عسن اقيد سدغو خام تربي فون اتوندون اي دفانن كيران تلوفا كن ادو غيغارو منو ماشي يانو عقلي ذا خيو منو دغا ثورة الدينيغ باللي عقليه ويذنكيني دي لورغانيك وكذ مسحنا في فرحوح دين مانيير اوفيسيال ريغ داخل لورغانيك كيمي هي كيزمر غاس محسوب ماشي الحاجه راني ذا ديبلاسيرنا شو غادي كاين اون كونتاكت افيك لي ميليتون انتمورث لي ميليتون داكيا ما الا كيرا نتكثيوين ما الا كيرا الولهات راه نخدم اشاك فوا ما تساول ثقبيلي ثقلا داكيا دونك راشي دا يدار ماشي تسيني جانا منو انا ما تسيني جانا موسو ذو الصغير راشي دا يدار تجا منو كذا وموسو مي راشي دا يدار ذا منو ذا موسو ذو صغير ذاينو دون طرويرا وجما راه يضرو موسو ماشي ذي حاجه زمرض اتجو غسهات لو كان اساس كيا لو ماكا دي روح يلا شو راجلين كيرا مي منو le MAC, mais l'idée c'est la même, c'est l'indépendance de la Kabylie. Après, jusqu'à كنقارني متقارا بوسانيو هذه fidèle pour ma cause et pour Mrs. Louay aussi. مس فرحت مهنية ولا دغا نتا غندنيني نتا نكشفي سفيدو يضع لا تيت لا كورديناسيون اونكور اون فوا تمطوط 26 سنة ديال عمر ستي المزيت غاساكن هاثي ادنيني لتا في كونفيونس في البوست تاعي داني فرحنا طاس على دغا فرحت مهنية خدامة كيا يتكلماني المزيان ود كان هذا زميرني يمنسن شي زعما غدينا على دغا فرحت مهنية ذي زويرة
هذا النوغ غاست فيديو تاقي هذا النوغ أثعزيغ تيكلت النظام غف القرح إذا دي ساعة دايو السناقين من زرا بلي يمس تيني بظن لا فوربيا ماشي ذي حاجة سهلا نزرا بلي ماشي ذي الحاجة سهلا والسناقين يتصعد دايو مشان اول ما تتوالي ذاكا نكوني دي فوا نسوير الكوراج نتا اذا غيخدم من الكوراج وزري غالا اركازاكي شكون قد يتساوي الكوراج كي كنين كضروح داويغ تيدت ذركاز ينعثف نطاس يدي يفكان ثو ذارثيس يثمر ثقفيلي ومنو غا قفيلي ذركاز ذفوتي الساس ذركاز القديس كنقارن ذا سلاس أواليس ذوال رزنن ذوين يتوين تمثال يا قاثي دنيني سي ان فيزيونير صح سي ان فيزيونير يتوي حوايج نكون الصح وانت نتوي يرا انا لمذ سكوين زمارة كدنا خوار كي قد نتخور دمان قيمة كي قار غورس نتخور زد فيكسيوي نتخور زد الهضور نتخور زد يمي ذرقاز يديسنو الفوين on a de la chance نكون القبايل يمين الساعة رقاز ماكيا c'est un honneur pour nous peut-être que القبايل هذا الساقين لين يمدو كاليس لاني مغناسن يتوالين بلي لا شانس دافوار لو مونيمون ياكيا مي زريغ يوث نتغوسا اسمايي راه يروح سيتو ذارثاكيا ادي يقيم كان يسميس اسني القبايل الزران دا شو بركز اذا سني روحن يجري فسن يمكن يقراغاس جي دو لا شانس فريمون جي دو لا شانس ايمي ولا خثيار ونيو سناخث زريغ اكيد نمشي تمسلاي ذا شو ذا ديقار يمد نتخور ذاغن شيران يمسلاين نتخور ديكيران تيكثيوين تصورس نزمر دنيني لكن ان تو كا ساغن نا لي ريلاسيون كاع رشيد درتي فرحه معني داين كارزون اخاش كوثي كوان قراسين رشيد دارو ياش تدير لنا فالين وتنتويرا ريسبونسابل ديال ماك نايسه هذه لا شو يلان. Mes relations avec Messa Silway sont Gerzen Tatasatas. ذوين يتقدر نتسطاس ذوين تقدر غتسطاس ذوين يدي استقساين في الليل ويذنك استقسايغ في الليل السيار ذا أبرين أمكان ورطيف غارة دي لنافاض تيدت سي شغاي سعيغ ورزمير غارة طفاغ أمكان أكن نزد فكا غولاش مكين يبغي غمارة طفاغ الحاجة أساسيوريغ أذا زد فكا أين سوشاري يفدذ ودياوين إلا كوز ماشي نظرو حاق كان قيمة كان قيمة إلا قما راخذ مع الحاجة إلا قداوي غذيس وطيف غالا سيار ذاكي ما يستوفور ما يا ميم لا كورديناسيون إل دو فرانس ما يا حويجن الحاجة أما l'ex président de la coordination Île-de-France يسوي لي اللي روكي سون كونتاكت قاغاس دي فوا اين يقن اشو توالي غادي تمثال غاس سوزمير غالا تخمغ الحاجه هذا كسي غالني وسيفاسنيو مي كنقارن ساقي يلا لو تليفون زمرا هذا تسولا غاد تسولن نهضر في تمثال نتمرث القبايل غا في تمثال الموفمون لا تغافو مسون ماك نجر ثما وثما كن دينا سكراكي لا تغاض كوانار وثنتويا راه تصامزي هذه خص شطح ديال لي زاكسيون يافي اون ايبوك لا تغا مثلا كيمينا لا تيت لا كورديناسيون دي ثمرت كلشي زهار لماك هي السمانه تيدوا وين عارف لماك لي زاكسيون كلاس ثكراكي كما كن تنسى شطح ثفثا قل لماك شو توايض كمينا في شوية
شويه غير باللي تنسى ثاثاكي الماكس إمي أكنو من كيني هاد استقبالي ثاكي وين النظام ماريا من يس وريزمير راه غادا تروح يا الضواس لي حاجه من ضيس تقيم غور كي لفدا ابار ما الا تنقصنا ترنو ذيس وكي ذا النظام بمشا زريغ كيما غناسن ديما غناسن مزايت ذوي ذاك يومن سومو السونس وذاك يومن استقبالي سو منو غاكينا نكيني وتوي غير بلي غاسمي ليغ الا وين يفازن نا الا وين ينقصن الثوره إمي يقال عني نتوس حريش مقارنة تصاطس أهاث لا ريبريسيون كيني غاسمي ليغ نقارس باللي تغيد لا ريبريسيون مقارن بارابور لي زاني بريسيدونت مي لي زاني يجي عني دي حاجة نظام لا ريبريسيون تورث وغارثين مثل بسم الله غنكيني ثورة قلق نزران تيخلي وين كي نتمورث الجزائر ما الا وين يقرفذنا ناي امازيغ لو درابو فيدرال هذه يتوظف على الحبس اطس نتمثال الكل اكيد اننا هني تستخار نسي الخدامين سن اثنا حبسن شاك جور ذوي ذاك كاسنتن اطس نتمثال وزميرنا راه وغاي توكدي بوكو بلوس توكدي ماشي ذا الخصاص توكدي ديالن ذي ثقاراياكي مشا كنقارن كني يبغويلي غاس توكاض ذا الساعه توكاض ذا زكا سلازكاني اتوغايض تطرزقوض وتزمير ضرا تتعبيض كان تعبيض الساعه تعبيض الزكا والنظام ولا بود لا ريبريسيون يجي يديلان الفطل يجي ديغلين غف رشنا غفي معنا سننا ولا بود ذا عيون ثويث اني ذا ويذني ثنين هذا عيون ودفغن سود من نظام ديرون ذا يجي كان يديوغران ذا فو مهرسنا ماكيا انا ضغط شويه الحيره كيا يكشمن يا قد تدنيني يوف قبيليين يكشمن عرمر سنسميها هذا موسو كي الحراك وثوابا رب لي وين يران ثيليان لماك ثنكرا من الحراك وريز ميرارا غادي يرثيلي غاف موسو لماك اموسو لماك ذا موسو وردي سي با اون رياكسيون نسعى ان بروجي لو حراك سي اون رياكسيون سي با ان موفمون ثنكراياكي كينو كي تتواليغ ادفكار ثيثيينو غاف ثنكراياكي الحراك ومسمين الحراك ديجا زري غير غاسمين الحراك نكوني ذي قبيليين نزمرس نسميه انوطر مانيير لكن نبغاو يذنكوني نستو ثلاثنا الا غادي ذا لو موفمون لو حراك اني ذي كريوسي كرا نتاوسي وين دي ثمورت القبايل اني ذا خطير لو حراك تو دابور فغاني ديك السن ليماج اون ايماج تكولي غاف ثمورتن الجزائر ثوغاي ثمورتن الجزائر سي ان سوجي دو موكري à vrai dire parce que un président ونتمسلايا راه يوغر فينس ان بريزيدون ويشيث ذي ثمورث ان بريزيدون دي تشجان دي لاتر يوغر فينس زري غانا مش الزمرو تعيشو ذي ثمورث مثاكية ذي تبهدية غافي غارفان النظام يغارفان النظام تواي ذاك يسلوين نسنركولين في الدن نكوني ذي ثمورث القبايل
اكيد لنا ونسعيرا هاث اكن ادناوي غسلوين غنكوني اكيد نشكش مع ثمورث القبايل دونسيف يلا واقيس واشو غيغسلو بريزونتينا كي دي ثمورث الجزائر واقي نبو تفليقه يقلال فغان كيرن دي 22 دي فيفري اكين ديك السنه ولفت يشمثن ثولفت امشي نتسوين الغاشي ثولفت اكيد لنا يميقو غاي ذا سوجي ذا سنتل نتسبهديه يغاي ليون امشي هضرنا غا في ثمورث الجزائر اياكي بوينتي دا شحال يسكواسن اكيد تفغون ذي 22 فيفري 2019 كاينين خاطين ماشي البريزيدون هني ثنيا رحان ماشي لو سانكيام موندا ثنيا رحان ذا كورسيني غفشو يتغيمي برزيدان نسن شحال ياكي ثني تقيدي سو كورسي نسن سوا شو مساكي ستحان وغاينو زميرنا راه غتسبدن القد نسن غير في مورا النظام غير الجنس النظام ذا ياكي صوضنا غرف نتمورث الجزائر كنا ديفا كايني خاطين سانكيام موندا وريلا راه سي با زان شونجمون يكفغان لو بوبل الجيريان سكوسنا رساكي بوتفليقه يروح مع الغاشي غاثن واقيلا مزيان مي لو شونجمون ماشي لو شونجمون باسكو لو بوبل الجيريان سي با ان بوبل ديموكرات ماشي ذوين يكفغان توكذوث ماشي ذوين يكفغان يكسعان كي يبغى كرا انتيليكت لا لايسيتي ماشي فاش تاكي يبغى يفدد لو موفمون الحراك اي كذلك ذوفات نزرات الكليه اي ذو ذق الجزائري ذي ذو ضعراف دي سنسلم ميم لو موفمون حراكي إلو كلان ديريير سي دي اسلاميستي كلان ديريير الساقي دي ثمورث القبايل اكيد دنيغ دي تزوارا الا غاني ذا لو موفمون ياكي سنتين كرا ياكي ثريوسي دي ثمورث القبايل يخدم اي نور يخدم راه هذا فونسن سي 62 على الساقي 22 فيفري جو دير 22 فيفري وغالن لي سلوغون داخل ثمورث القبايل استعرفت مي سي با بوسيبل نكوني كسعان دي موفمون شحال نتنكري وين نسا دي ثمورث القبايل اشاك فوا ما رد نكير نتساوي سوا قبايليت ناقص فرانسيست الساقين داخل ثمورث القبايل اثنتفض تساوي لي بوندرول استعرفت تغنين استعرفت صافي اون كيلك بار لو موفمون ياكينسن يا réussi à réussir le pouvoir algérien depuis 62. Après, ayagi tizit atas les sympathisants du MAC ne laissent peut-être radier un changement. Le changement يجي ذا وزغي غادي وما إلا داهت مجال ثمورث قبايليت كيما ديال ثمورث قبايليت ذا سفل إلا كنزر كان نحسوث باللي غنكوني نسي قبايليين ذو الشانين إذا غدي يزين ما إلا ثوالا باللي لو شونجمون نقارف برزيدان سي 62 يروح بن بلا يروح بومدين يروح دوايض يروح دامذ بوتفليقة ويش لو شونجمون برزيدان أدي سوايضة قنيظون سي لا ميم شوز برزيدان 12 ديسمبر ويسنتورا اسكو مذيلين غنمشي على ثظرو ديغو سي لا ميم شوز ويش لو شونجمون في ثمورث القبايل سي ابار غاس كان ثمورث وحدس دونك كيما رايم ذاك نهت وكيفاش من ديال الحراك كيا ادني ادتشن كنتي سان كنتي دنتش كان يا كان كذا مسوثنا عدان غرفه قبايلي شكا ذويني تتون إمي شحال عبانت ثوياث أرسا مزاي الدويرون غير الجزائر ثمناغ لنسي القبايل يتروحون الجزائر ثمناغ لكن هذا الحون مثل الحون الحوث دي ثمور ثنوان تسون 2001 اسمي روحن اسمي نكيني غاس مزياغ شفي غد اسمي تحكون باللي غنمشي هني دكاثن ديال الجزائر ماشي ميم با دي سرداس ننسن
ذا رافن هني دي كاثن وهني دي وث لي بلانت ني الكليه هني دوثن داك السير هني دوثن سيد غاغن سي لي بالكون هني دوثن ولاش نحوسن نخدمنا راه لان وذا كيضقرن غار واسي في الحراش لان وذا يتووثن ورزران نيذلان لان وذا كيدعقفن لان يليون مشي سيدارن اسا ديغن وغاين غار ثمورت الجزائر غير شاده ويش شو غردتش حاشا تيثيوين اهنا داير يذي الحفوس وذا كيتساوين ويش وذا تساوين كتا 99% بوذا كيبوين على الحفوس دي قبايليين يعني وشوف تزين في الناس السنه كان ما كيروحنا كي لا جوستيس ويقلان يفقد غرف عند لان اسمي صغر فنين الجزائري يحون دوكاس الجمعه اي غارو روحنا ريوك على جوستيس وفانت كان حاشا تيماثين ثواشولين بوذاكي توطفون وميت الزاثاسا ذوي ذاك اللي كان يتقليفن دي قبايليين اللي كان اشاك فوا ليستوار اكيد خدم اشاك فوا يقان تسولو بلي غار ذفير ونزمير راه انا صغار زدات الا اني لي سكوث شفون الا كان شفون ولا قرا دقيقه كان انتو سكون جيدن كان ولا قرا انتو سكون جيدن كان رشيد دايد داره كانت تنفرس وهي زيدان وسن ميل لك وهي بعض التنين على دغي مع الناسن وذ قد ساعد داش حياة تالي ثم ذي ثمورث وذ ديوسن ذا قد عنا ذي فرنسا لأن وذي لندقية ميل لك وهي نقارو كي بعض اخت الدنيا وي سندينيها بلي شدها كون بلي الصحر بعد ثسان يذون لان وذاك كذوا ميتمسلايا غير التليفون زار بلي عقليه تخميم غير غروان تمقولا غا شاك فوا لي نوفيل نون ندث اللام شو تخدمم يانا ذاي الزران سلامة بخير كلان سلامة تعطي لها لكن أنا ملالس أكيد نكي ملذ أمن نور أكيد نسدو كل الثغال النار إمي غايني وماشي ذي حاجة غادنيني ذاين راشدة تاندي فرنسا ذاين نزرا كنقا نزرا سكون كيدن كيا نزرا سكون كان يدنوسا أقلا يذون أين يكون يغنى ما تفرحم يذون فرح مثل نغنام يذون نغنى حمل كون طاس تعزق كون طاس مني غد باللي يسون تسيديرا إمي غايني تساعدا يذون ذو زغين هذا التسوق أين تساعدا يذون ذو السان زدينا طاس ذو السان يتشون ذي حلفان ونزمير راه ثنتو ذي حلفان يتكي نفوذ غار زداث أكيد ذكي ملاغ ذرثيو أين زمرا هذا كنت خدمة أخي ذاكي أين تحوجم ساعمك كل كونتينو ساعمك لي كوردونينو أخي ذاكي غير ثمانون حمياخكن أتصطاس سقولي وسقول زديين إذا كنت مسلايا سلمى غوتعطي غارا ذاغنو كنت مسلايا غيرون أكيد الدنيا سكان أين تحوج مقليها ثمانون يا مرضتو غامنوغ يا مرضتو سكون كيدكير الزول صغوري ذا حميان يخلوين عندما الدم حذرث إيمانونا تصطاس ثقفيلي تزريغ باللي غتيم تتاوي مذقول نون إلفذا أكيا غير نكملث أيما نبويد ثمونت إثمورث القبايل أحونو في اللون تنمير تفتيني ذا غني أمون سنمير تستسدا تنمير